السلام عليكم، مرحبا بكم خاوتنا. اليوم premier jour تاع العيد، 29 يوم شهر رمضان راح، ان شاء الله ربي يتقبل صلاة وقيام وزكاة، وان شاء الله ربي يكون كما نقول لك مع جميع المسلمين داخل وخارج الوطن. حنا واش نقول لكم، رانا في Burgess Park. Burgess Park هذا في ال Orchard Road SE1، SE1 قدام Elephant Castle. انا رايحين نخدموا لهم هنايا، كاين à peu près 14,000، 14,000 اللي راهم جايين هنايا اليوم باش يلعبوا fun fair، وراح يصلوا صلاة العيد على 10 والنهار كامل حتى ل6 كلش محلول. اما لا ديك اللي راكم تسكنوا هنا في لندن وعندكم الوقت، ارواحوا مرحبا بكم. À partir من 10 للفوق حتى ل6 كاين les jeux، كاين fun fair، كاين ال ice cream، كاين تاع دراري صغار، كاين كلش، و la sécurité حنايا كلش كاين plus de 30 تاع sécurité ولا 40 تاع sécurité اللي يقوموا بها، والحمد لله حنا رانا حاكمين كما نقول لك ال monopole. مالاتيك راكم كامل مرحبا بكم، bienvenue كامل، واللي يسكن هنا واللي يسكن من بعيد عندكم الوقت، رفدوا ولادكم من المسيد وارواحوا Burgess Park SE1 Orchard Road، راكم تصيبونا هنا في ال park. مرحبا بكم، enjoy yourself، happy عيد، وقولوا لهم كلمة happy العيد. عيدكم مبارك، السلام عليكم.